ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا انك انت علام الغيوب إذ قال الله يا عيسى بن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنسان وإذ تحلق من الضين كهيئة الضير بِإِذْنِي فتنفخ فيها فتكون ضيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تُحْرِجُ الموتى bi izni ve iz kesestü beni isra ile anke iz cittehum bil beyinaat. iz تهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين فَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ أَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي قَالُوا آمَنَّا وَاشْهَدَ بأننا مسلمون إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يس تضيع ربك أن ينزل علينا ما إذا تم من السماء قالت اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين قال عيسى عيسى مريم اللهم رب بنا أنزل علينا ما إذا تم من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله. اني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فاني اعذبه عذاب لا يعذبه احدا من العالمين وإذ قال الله يا عيسى ابن مرْيَمَ أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دوني قال سبحانك ما يكون لي ان اقول ما ليس لي بحق ان كنت قلته فقد علمت تعلم ما في نفسي ولا اعلم ما في نفسك انك انت علام الغيوب Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu an ibudu allaha rabbi ve kum wa bi-kum كنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وانت على كل شيء شهيد ان تعذبهم فانهم عبادك وَإِن تَغْفِرَ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ قَالَ اللَّهُ هَذَا يَوْمٌ يَن ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والارض وما فيهن وهو على كل شيء قدير صدق الله العظيم